نفسي ولادي يكبروا ويحبوا ربنا ويتقوا بجد، مش بس يعملوا الصح وخلاص. بس السؤال الحقيقي، أبدأ منين؟ أزرع فيهم الإيمان إزاي؟ النبي عليه الصلاة والسلام علمنا التدرج خطوة بخطوة. لما بعث سيدنا معاذ رضي الله عنه لليمن قال له: إنك تأتي قوما أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله، فإن هم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة. شايفين الجمال؟ الرسول عليه الصلاة والسلام بدأ بالإيمان قبل العمل، بالعقيدة قبل السلوك. يعني ما ينفعش نبدأ من الثمرة، لازم نزرع من الجدر. وده المبدأ اللي بنغفل عنه ساعات واحنا بنربي ولادنا، مبدأ التدرج في التربية. التدرج ده يا جماعة مش رفاهية، ده سنة كونية، طريقة ربانية. زي ما ربنا ما خلقش الدنيا في يوم لكن خلقها في 6 أيام، برضو القلوب بتتبني واحدة واحدة. وده بالظبط اللي بيأكد عليه كتاب Parenting Skills Based on Quran and سنة. قبل ما تطلب من ولادك يصلوا أو يصوموا، محتاج تزرع فيهم مين هو ربنا، ليه بنحبه. نزرع المعنى مش السلوك. خليهم يعيشوا العلاقة مع ربنا مش بس يكرروها. والكتاب بيأكد إن تغيير السلوك بيحتاج 3 حاجات: التكرار، الوقت، والصبر. يعني ما تستعجلش النتيجة، ما تتوقعش إن في معجزات هتحصل بين يوم وليلة. التربية رحلة مش سباق.